بخير، لاباس عليكم؟ يا ربي تكونوا كلكم على خير وبخير. وبغيت نقول لكم حيدتوا شي زيتون، وجدتوا شي زيتون، دقيتوا شي زيتون، عصرتوا شي زيتون، يلاه معايا شوفوا تبارك الله الخير، الخيورات ما شاء الله ما شاء الله. شوفوا راني جالسة كندق في الزيتون. رضيت دقيت واحد الصنصه ودرتو في صنصه، وهذا درتو غير هنايا حقاش هذا باش دغيا طيب ليا، درتو هنا. وها نتوما كتشوفوا، ها نتوما الزيتون دايرة غير واحد الميكه وتنديرها في يدي وتندقها انا، باقي هذا دايرة في الماء. المهم بالنسبة لهذا الزيتون هذا راه ما شريتوش الحمد لله، حاجة فابور. عندنا واحد جوج شجيرات تبارك الله والدين هذا العام حيدنا منهم هادشي، باقي عندي في ال sac، في واحد ال sac ما كاينش لي، في واحد ال sac باقي عندي واخا. ايوا مهم بصحتكم وراحتكم الزيتون. المهم انا ما شريتوش، وقال لك هذا العام غالي بيكون الزيت غالية، لهذا الا كان بامكانكم انكم تشدوا الزيتون وتعصروه يكون احسن. يلا بسلام عليكم.